الابن الوحيد الإله الكلمة الذي أحبنا وحبه أراد أن يخلصنا من الهلاك الأبدي. ولما كان الموت في طريق خلاصنا اشتهى أن يجوز فيه حبا فينا، وهكذا ارتفع على الصليب ليحمل عقاب خطايانا. نحن الذين أخطأنا وهو الذي تألم، نحن الذين صرنا مديونين للعدل الإلهي بذنوبنا، وهو الذي دفع الديون عنا. لأجلنا فضل التألم على التنعم، والشقاء على الراحة، والهوان على المجد، والصليب على العرش الذي يحمله الكروبيم قبل أن يربط بالحبال ليحل لنا من رباطات خطايانا. تواضع ليرفعنا، وجاع ليشبعنا، وعطش ليروينا، وصعد إلى الصليب عريانا ليكسونا بثوب بره، وفتح جنبه بالحربة كي ندخل إليه ونسكن في عرش نعمته، ولكي يسيل الدم من جسده لنغتسل من آثامنا. وأخيرا مات ودفن في القبر ليقيمنا من موت الخطية ويحيينا حياة أبدية. فيا إلهي، إن خطاياي هي الشوك الذي يوخذ رأسك المقدس، أنا الذي أحزنت قلبك بسروري بملاذ الدنيا الباطلة. ما هذه الطريق المؤدية للموت التي أنت سائر فيها يا إلهي ومخلصي؟ أي شيء تحمل على منكبيك وصليب العار الذي حملته عوضا عني؟ ما هذا أيها الفادي؟ ما الذي جعلك ترضى بذلك؟ أيهان العظيم، أيذل الممجد، أيوضع المرتفع، يا لعظم حبك. نعم، هو حبك العظيم الذي جعلك تقبل احتمال كل ذلك العذاب من أجلي. أشكرك يا إلهي، وتشكرك عني ملائكتك وخليقتك جميعا، لأني عاجز عن القيام بحمدك كما يستحق حبك. فهل رأينا حبا أعظم من هذا؟ فاحزني يا نفسي على خطاياك التي سببت لفاديك الحنون هذه الآلام. ارسمي جرحه أمامك واحتمي فيه عندما يهيج عليك العدو. أعطني يا مخلصي أن أعتبر عذابك كنزي، وإكليل الشوك مجدي، وأوجاعك تنعمي، ومرارتك حلاوتي، ودمك حياتي، ومحبتك فخري وشكري. يا ليسون كير، يا
يا جراح المسيح جراحيني بحربة الحب الإلهي، يا موت المسيح اسكرني بحب من مات من أجله، يا دم المسيح طهرني من كل خطية، يا يسوع حبيبي إذا رأيتني عضوا يابسا رطبني بزيت نعمتك وثبتني فيك غصنا حيا أيها الكرمة الحقيقي. وحينما أتقدم لتناول أسرارك اجعلني مستحقا لذلك ومؤهلا للاتحاد بك كي أناديك أيها الآب السماوي بنغمة البنين قائلا أبانا الذي في السماء.